سلام. اليوم غادي نقدم لكم وصفة طبيعية رائعة وفعالة للسعال بنوعيه، سواء الكحة المصحوبة بالبلغم أو الجافة. أول مكون هو البصل اللي كينقي الصدر وكيطرد الجراثيم والفيروسات من القصبات الهوائية. غادي نحتاج في هذه الوصفة 2 قطع من البصل الأحمر. عصير البصل كيساعد على مقاومة البكتيريا وتحسين حالة الأشخاص المصابين ببعض مشكلات الجهاز التنفسي، كيخفف من التهاب الحلق والجيوب الأنفية والكحة، فكيطرد البلغم من الرئتين وكيسهل خروجه. غادي نقوم بتقطيع هذا البصل. عصير البصل أيضا ممتاز للمرضى المصابين بالحساسية لأنه كيعزز المناعة، وكيحتوي هذا العصير على مواد كيميائية نباتية كتعمل كمحفزات لفيتامين سي داخل الجسم، وفيتامين سي كيعزز بدوره الجهاز المناعي من خلال التخلص من السموم. غادي نحتاجو كذلك للفت الأبيض، فهو كيساعد على فتح الشعب الهوائية وعلاج نوبات السعال الشديدة. كيحتوي اللفت على نسبة كبيرة من مضادات الأكسدة اللي كترفع نسبة مناعة الجسم، يلين الصدر وكيخفف من البلغم، كيساعد على تحسين عملية التنفس خاصة عند الإصابة بالبرد. غادي نقوم بحك هاد اللفت بكامله ونرجعو باش نكمل وصفة اليوم اللي هي عبارة عن سيرو طبيعي لطرد البلغم من القصبات الهوائية. كما كتشوفوا فاحنا حكينا اللفت بكامله. غادي ندوزو الآن لتتمة الوصفة. فاحنا غادي ناخدو صفاية اولا كسكاس، كيف ما كتشوفوا انا استعملت الكسكاس. كنحط فيه قطع البصل اللي عملناهم على شكل شرائح متساوية. من بعد فانا كنضيف 2 معالق كبار من السكر بودرة على قطع البصل. السكر كيساعدنا في الحصول على السيرو، وفي نفس الوقت كيكسر المذاق ديال البصل مع اللفت. بعد ما عملنا السكر بالتساوي على قطع البصل، غادي نضيف طبقة من اللفت ونغطي البصل بكامله. كنتمنى تجربوا هاد الوصفة، فهي رائعة ومجربة مني شخصيا، لأن عصير البصل من أقوى المضادات الحيوية. هو غني بالسيلينيوم والزنك ومركبات الكبريت اللي كتحارب المخاط وتطرده من الممرات الهوائية، كيف ما كيحتوي هو واللفت على نسب عالية من مضادات الأكسدة المضادة للفيروسات. غادي نوضع طبقة أخرى كتكون من 3 أو 4 ملاعق فوق اللفت. غادي نوزعو بطريقة متساوية. هاد الوصفة بالنسبة لي كتبقى أحسن الوصفات الطبيعية للسعال. غادي نوضعوه في طنجرة أو أي إناء عندكم في المطبخ. غادي نخليوه حتى كينزل هذاك الماء المقطر ديال البصل واللفت. كيف ما كتشوفوا فهو دغيا كيبدا يقطر. غادي نغطيوه ونخليوه مدة 24 ساعة، أي ليلة كاملة. هذا هو الشكل ديالو من بعد 24 ساعة. كيف ما كتشوفوا فالبصلة دبلات واللفت كذلك، وهذا هو السيرو المحصل عليه. هاد السيرو حلو المذاق ويمكن لأي شخص تناوله، سواء الأطفال أو البالغين. فالآن أصبح الكل كيفضل التداوي بالأعشاب الطبيعية بدلا من الأدوية الموجودة في الصيدلية،
لذلك قررت نبارطاجي معكم هاد الوصفة الرائعة والفعالة. كنحتفظوا بهاد السيرو المحصل عليه في عبوة بلاستيكية. كنضيف ليه ملعقة كبيرة من العسل، وكيتعتبر العسل من أفضل المواد الطبيعية اللي كتعمل على التخلص من الكحة بشكل نهائي، وتهدئة التهاب الحلق، وتنقية الجهاز التنفسي، لاحتوائه على الكثير من الفوائد الصحية والفيتامينات اللي كتحارب العديد من الأمراض وكتقوي الجسم. غادي نستمر في تحريك السيرو ديالنا حتى كيتجانس بطبيعة الحال مع العسل. كنستمر في التحريك حتى كيذوب داك العسل بأكمله. هذا هو السيرو المحصل عليه. غادي نمروا لآخر مكون في هذه الوصفة اللي كيساعد على علاج السعال والبرد والانفلونزا. هو غني بالسكريات والبروتينات والمعادن، بالإضافة لاسيد فوليك والحديد والفيتامينات والصوديوم، الكالسيوم والبوتاسيوم. هذا المكون هو الزنجبيل، وغنضيفو منه ملعقة كبيرة. فهو كيخفف من الحساسية الناتجة عن الروائح المسببة للسعال، وكيتكون من عناصر كتقضي على الفطريات والسموم الموجودة في الجسم. كيساعد على اتساع الشعب الهوائية وبالتالي التخفيف من أعراض السعال. كيقلل إفراز مادة الهستامين اللي كتسبب ضيق مجرى التنفس. كينظف الزنجبيل الجهاز التنفسي، وكيخفف احتقان الحلق، وكيطرد البلغم، وكيقوي جهاز المناعة. أخيرا، هذا هو شراب اليوم اللي كيتوفر على منافع عديدة للجسم. يمكن الاحتفاظ به في الثلاجة لمدة يومين فقط، بعدها يمكنكم عمل آخر. كيصلح للصغار والكبار، ويمكن تناول 3 ملاعق منه 3 مرات في اليوم بالنسبة للكبار، أما الصغار ملعقة واحدة 3 مرات في اليوم. إذا أعجبتكم وصفة اليوم لا تنسوا أحبائي الضغط على زر الإعجاب ليصل لأكبر عدد من الناس فضلا وليس أمرا. كنتمنى لكل مريض الشفاء العاجل، وتجربوا هذه الوصفة الطبيعية الرائعة. شكرا وإلى اللقاء. دمتم في أمان الله وحفظه.